لله رب العالمين الذي شرف على كل صورة الإنسان وزينه بخلعة الإسلام أذاقه حلاوة الإيمان، العالم الذي يعلم ما فوق الفوق وما تحت التحت وما بينهما وما يختلج بالأذهان. فسبحانه من إله جعل شهر رمضان سيد الشهور ليغفر فيه الذنوب والعصيان. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة واقية من الهوان، وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله الذي شرع الشرائع وبين الطرائق ونسخ الملل والأديان. ابن آدم، يا رهين البلاء، يا غريب الدنيا، يا طليب الموت، ويا خالي البال من الأحزان، أما علمت أن وراءك الحساب والكتاب والنيران؟ فاهم من يوم ينصب الميزان وينشر الديوان ويحضر اللوح والقلم والسفير والترجمان. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا جاء شهر رمضان تفتح أبواب الجنان وغلقت أبواب النيران، فصفدت الشياطين اللعان، وينادي مناد: يا باغي الخير أقبل، ويا باغي الشر أقصر عن العصيان. فإذا كان أول ليلة من رمضان هبت ريح من تحت العرش فسفقت بأوراق الجنان، فتنظر الحور العين إلى ذلك ويقول: ما هذا الشهر يا رضوان؟ فيقول: هذا شهر رمضان الذي يغفر فيه الذنوب والعصيان. فيقول: يا ربنا اجعلنا في هذا الشهر من عبادك أزواجا تقر أعيننا بهم وأعينهم بنا يا كريم يا منان. روي عن ابن مسعود رضي الله عنه أنه قال: ما من عبد صام رمضان في إنصات وسكوت وذكر الله تعالى وأحل حلاله وحرم حرامه ولم يرتكب فيه فاحشة إلا انسلخ منه رمضان. إخواني، هذه بشارة لمن صام عن الحرام وأفطر عن الحلال وكف لسانه عن الكذب والافتراء والغيبة والنميمة، ومنع نفسه عن القيل والقال، وغض بصره عن المحرمات، ونقى قلبه عن الحسد وعداوة المسلمين. وقولوا بأجمعكم: يا الله، يا إلهي، ربح الصائمون وفاز القائمون ونجى المخلصون، ونحن عبادك المذنبون، فارحمنا يا رحمن يا رحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه مصابيح الغرر. عباد الله، اتقوا الله تعالى من سماع اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، وثنى بملائكته المسبحة لقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من بلية جنه وإنسه. فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد إمام الحرمين وصاحب الهجرتين، وعلى آل محمد، فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد نور القلب وقرة العين وعلى آل محمد. فيا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. خصوصا منهم ذي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه، وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه، وعلى ولديه سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما سيدتنا فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة حمزة وأبي الفضل العباس رضي الله تعالى عنهما، وعلى تمام العشرة المبشرة صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين واخذل الكفرة والمبتدعة والمشركين. اللهم شتت شمل أعداء الدين ومزق جمعهم يا مبيد الظالمين. اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وسلم واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وسلم. واجعل اللهم آمنة مطمئنة سائر بلدان المسلمين، واكتب اللهم الستر والسلامة والعافية علينا وعلى عبيدك الحجاج والغزاة والمسافرين في برك وبحرك من أمة محمد أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة واغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأهم وأتم وأكبر. والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة.